Pouvoir, assassin, pouvoir, assassin, pouvoir, assassin, pouvoir, assassin, pouvoir, assassin, pouvoir, assassin. Par exemple, ne fraude malgré la pluie, ne fraude malgré les conditions mauvaises sur le plan météorologique, malgré sa mobilisation intacte. De plus en plus, le nombre d'Algériens qui est dans la rue est de plus en plus important. Nous sommes 42 millions, vous êtes 200 000 familles, vous n'êtes pas majoritaire, vous êtes une poignée, c'est minoritaire, nous sommes la majorité. Monsieur Lamamra, ce n'est pas les capitales occidentales où vous allez trouver la solution. Ce n'est pas les membres du Conseil de l'ONU qui vont vous protéger. La meilleure interlocuteur, je vous donne un conseil. Pour la dernière fois, le Conseil, c'est de vous dresser, de voir le peuple. Vous avez brisé ma vie. Vous avez détruit ma famille. Vous allez le payer. Nous allons vous chercher un par un. Vous allez être traduit démocratiquement et loyalement. Nous allons vous donner une leçon de civisme. Vous allez dégager. Monsieur le Président, vous avez toujours dit je vais rentrer chez moi. Qu'est-ce que vous attendez? Il vous reste peu pour mourir. Rentrez chez vous pour mourir. L'Algérie appartient à tout ce beau monde pour lequel vous n'avez rien dit. Donc vous ne vous retrouvez pas. Vous n'êtes pas reflété à travers le peuple. L'Algérie appartient à Massinissa. Dégagez, dégagez, dégagez. Il ne sera jamais propriété. Depuis 1980. العياد هوان ويحيى ضخم وشارب كيف عمار غول كيف سيستم ديكاج يونا مالوفو سعيد ديكاج حداد ديكاج لا يديك السيستم وكديروا نحيا الجزائر في بلارجيري حداد يروح سيدي سعيد يروح سورتو سيدي سعيد ديكاج ديكاج فانا ربي غدرني تغريب وكذا كي كتفغن هي الجمعه ذي مليان غاشي كتفغن
او فين بدرني ثغرين اكدو وني قار ديكاج روحت ذاين سرست لي كلي سرست لي كلي كرت تسالب فحنا كاين نظام الشعبكي يعيا depuis 62 à ce jour يعيا الشعبكي يعيا البوبل نبغى اون فيريتابل ديموكراسي نعيا نيت كاسكيت كرنا السالم ذاك ذا ديسيدي ماشي لارمي ماشي الوا ماشي الواي ذا الصندوق ماشي فرنسا ماشي الروس نبغى الجزائر تقمي لي زالجيريان ما بغانا كافا واش عندنا في ليد النظام واش نخسر النظام نبغى هكذا ذاكي هاد قبل نصوتيس هاك نيفوطي هذا صندوق ديسيدي نعيا يسوسون دارساكي هاد السكر ذاك غدفع كنعيا هكذا كاوني قار لوان تيفرو كذو دي شوازي وين يبغى C'est la 5e marche Segui. Il a que le pouvoir قاعد يفهم يوت الحاجة نكوني ونفاريو راه غتفرد كوامانتي كالتاكي سيتادير كو ونحب سارة ما روحن سيتادير قد فهم الكل إلا قروحي ليلى أذهني الشعباكي أذهني ما ننسن نكوني فريد نجري ثيد إلا قد تنوض إلا قد فهمن بليك نكوني ونحب سارة. Vive l'Algérie بلا بوتفليقة dégage y'en a marre. يا ويحيى يا سلال يا البون يا بوتفليقه مسكين يهلك نعيمت ما يموت استعفى ربي ما يهلك السفكه بشفا دنوفله ونشو نستخدم مي رئيس اخانا شحال يا كاينين عياس البوفوار كاين نعيا يا سيدي سعيد شحال خدامت تشيضاناغ شحال ولا دورو 930 تاغي واكور ها سياره ميم با سوسدنا كنتينا لا بك الطوان دي الخارج يا ويحيى الحراكه مساكيتك تروحون اسقرت لاجيري والسنه تخدم لنا لا مارش والسنه ابو ويحيى والله نسنا نخدم لا مارش والله نقرا والله نفهم كل ما غير نقراو نصب دار القاعه ميم بصح يا بوت في حاشا ميم بصح يا ويحيى اساكينا قنا نفضل كاستا مطوط انا رز ولا نكنو ما انا رز ولا نكنو مي يا ويحيى كدنا اليوم باول كان مي ديس نهار ادخل صدام كشم تربعتك اساكي وما ضربي وفقنا انصر انا ينودينا تيلي لا مارش ساكي باسكو غفور القره له هو ما ابري الجماعه ذي التجيخ ما ضربي تساويل ربي غيداد لنا يداد في الحق نكونوا تسوسو ما راحش ما فغنوي كذا كاع العصابه كاع لا مافيا هي نكونوا نغرا نثقف نسان نفهم الجزائر ذاك لنا ما تكونوا العصابه كاع الا قد تفهم داين تكرم ثويم ولا شو تخلينا روح ديني غلابيلا كوي موضان دونك بريزيدون كاين شاش تاكي صور ديالي وثار واحد تيس اوركولاني غواردان يضعني المورثاكي
اتو ذاوي سليكات الى قد نفاوكس طبواضين نيفاردان بونا لي بيجي براونا يمكن نذاوي ثلاثه كذا ممكن طلب الخبر راونا انا قال نذاوي ثمورتنا سيدري منا ونخدم على دي مارشايور ما ما خما اوروبا هذا وين كاين الراوي ونامي نغطم طوثي ونوايا نغوار نظن اني البوفوار كي خذيتها ديجاج لو سيستم من يا كراف بليسي من الغاشي. الشعب الساكي يفرد سرقوا قشيش مشوش مزي مقر نبغى لو سيستم ديجاج باسكو نعيا سي 62 على ساكي لا نكرس سينزيز نكون نبغى لا نكون نبغى عايشين وراونا ان شاء الله هاد شغل فوق ثموره ثمورتنا ثمورت نتزاير بوكو بلس شفاعه في ثموره. أصلي اللي سيستم كي ديكاج وكنا حواجها يلعم ثكرم سي 62 على الساعة نكوني نبغى نعيش لي جون أما لي جون فيه أما لي جون الكلين غادي يعيشن 50 سنة جوج سنة ميه ذاك ربي روح من كنا حواجها ترى تشوف لا مرانا بدوي السعيد مبروكي لا مرانا بدوي السعيد مبروكي لا مرانا بدوي السعيد مبروكي انا دوينا قصدك وين انا في وادك ولا لا انت لا في وادك ولا لا